السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشارك معكم بعض الاخطاء او الاسباب اللي كتخليك عدم بناء عضلاتك او زياده في وزنك. اول حاجه واول خطا كيقوموا به بزاف ديال الناس واللي هو اهمال وجبه الافطار او تخطي وجبه الافطار. خاصك تعرف يا صديقي بان وجبه الافطار كتمثل 50% من البرنامج الغذائي اليومي، يعني الا عملتي هذه الوجبه هذه انت مهدد بخساره الكتله العضليه اللي كاينه في الجسم ديالك مع خساره الوزن. ثاني حاجه قله السعرات الحراريه. غالبا في الوجبات ديالك كتاخذ وجبات اللي ما كتحتويش على واحد النسبه عاليه ديال السعرات الحراريه اللي غادي تكفي الجسم ديالك باش انه يبني عضلات ويزيد في الوزن ديالو، اولا كتاكل مزيان وكتدخل واحد السعرات حراريه عاليه ولكن كتاخر ما بين الوجبه الاولى والوجبه الثانيه. باش تفهم مزيان غادي نعطيك مثال. نفترض ان الوجبه ديالي خديتها دابا، من بعد 4 ديال السوايع مباشره خاصني ناخذ الوجبه الثانيه، يعني المده ما بين كل وجبه ووجبه كتراوح ما بين 4 ديال السوايع، الماكسيموم الحد الاقصى اللي هو 4 ديال السوايع. الا ما دخلتي حتى شي وجبه من بعد 4 ديال السوايع كان الجسم ديالك غادي مزيان بحال هكا، من بعد 4 ديال السوايع ما دخلتي ليه حتى شي وجبه تيولي هابط عاوتاني. هنايا كيكون عندنا المشكل ديال خساره الكتله العضليه مع خساره الوزن. ثالث حاجه عدم ممارسه تمارين الكارديو. التمارين ديال الكارديو ليست مهمه فقط للناس اللي باغيين يخسروا وزن او لا يخسروا دهون، فتمارين الكارديو مهمه لجميع الصنفين سواء كنتي باغي تزيد او لا باغي تنقص. التمارين ديال الكارديو تيحسنوا لك من الدوره الدمويه مع تنشيط الخلايا العضليه، ومن اهم حاجه اللي كتستافد منها من خلال التمارين ديال الكارديو اللي هي فتح الشهيه وتعزيز باش انك تاخذ وجبه ثانيه. نفترض انك خديتي الوجبه ديالك في النقطه السابقه اللي قلنا ديال قله السعرات الحراريه، يعني نفترض انك خديتي الوجبه دابا ومن بعد 4 ديال السوايع وما كانتش عندك الشهيه باش انك تاخذ وجبه اخرى. التمارين ديال الكارديو تيقوموا بهذا الشيء مباشره. ما غادي تسالي التمارين ديال الكارديو، غادي تجلس فقط بعض الدقائق وغادي تحس بالجوع تلقائيا. انا عارف بانه كاين كل واحد والجسم ديالو والطريقه المده ديال الهضم فيه، ولكن التمارين ديال الكارديو كتسرع من جميع الحالات وهكا كتعطينا واحد الشهيه باش اننا نقدروا ناخذوا وجبه ثانيه. الحاجه الرابعه يا صديقي واللي هي التوتر والقلق. التوتر والقلق هي من اكثر العادات اللي كتدمر الجسم ديالك بالكامل. كل شخص عنده تركيبات ديال الجينات الخاصه به، يعني كاينين الناس فاش كيكون التوتر عندهم والقلق كيزيدوا من الوزن وكيزيدوا من الدهون، وكاينين الناس اللي عندهم الجينات ديالهم نحيفه انفا كيكونوا في واحد الحاله ديال القلق والتوتر تيبقاو يضعفوا وما كياخذوش واحد الطاقه او لا عندهم واحد الانرجي تكون ضعيفه. وراكم عارفين بانه اكثر السلبيات ديال القلق والتوتر اللي هي قله الشهيه بالاضافه الى الاكتئاب وعدم الرغبه بالقيام باي شيء. التوتر والقلق تيأثر بشكل كبير على رجولة الرجل او تساقط الشعر والعديد من المشاكل التي يتعرض اليها الجسم. النقطة الخامسة واللي هي قلة البروتين. خاصك تعرف بأن الجسم ديالنا باش يقوم بأي وظيفة غادي يحتاج ضروري المصدر ديال البروتين، والخلايا العضلية خاصك ديما توفر لها واحد نسبة كافية ديال البروتين. وبزاف ديال الناس كيكونوا غالطين حيت انه الوجبة واخا كتحتوي على واحد المصدر ديال البروتين خاصني نعرف المدة ديال الهضم ديالها باش نقدر انني نستافد من داك البروتين. نفترض انه كاين بزاف ديال الوجبات كيحتويو على بروتين، ولكن انا من بعد التمرين غادي نحتاج لواحد المصدر ديال البروتين او لا واحد الوجبه اللي تقدر انني تعطيني البروتين اللي نستافد فيه في اسرع وقت ممكن. نقدر نعطيكم مثال. نفترض انه الصدر ديال الدجاج يعني باش انه يتهضم ونستافد من البروتين اللي كاين فيه كيستغرق المده ديال ساعه ونص حتى لساعتين، العكس ديال اللحوم الحمراء كتستغرق تقريبا 6 ديال السوايع حتى 8 ديال السوايع باش انني نستافد من المصدر ديال البروتين اللي كاينه فيها. يعني هنايا غادي يكون واحد الفرق كبير، ولكن العضله خاصها ديما يكون لها بروتين، خاصنا نعطيوها بروتين باستمرار. داكشي علاش قلنا لكم في الاول بانه وجبه الافطار مهمه بزاف، حيت في الخلال انت فاش كتكون ناعس الجسم ديالك تيبقى خدام ومباشره ملي كتفيق الجسم ديالك تيكون محتاج للبروتين بواحد الدرجه كبيره. الا ما دخلتيش ليه الوجبه وبالتالي ما كيدخلش واحد النسبه ديال البروتين وهكا كتخسر واحد الكتله عضليه، شي حاجه اللي كنتي غادي تستافد منها بزاف كتخسرها كليا. داكشي علاش الدراري خاصكم انكم تركزوا مزيان على هذه النقطه هذه ديال البروتين، خاص يكون ديما
في الجسم ديالكم. داكشي علاش يمكن لك انك تستعمل مكمل غذائي الا كنتي كتشوف راسك بانك ما كتحصلش على الكميه ديال البروتين الكافيه في الجسم ديالك. سادس حاجه واللي هي قله التمرين او قله التدريب. نفترض انك كتاكل مزيان وكتنعس مزيان ولكن ما كترينيش مزيان. خاصك تعرف بانه 60% من التغذيه اللي كتاخذ ما كتستافدش منها بسبب انك ما قمتيش بتفكيك الخلايا العضليه او تنشيط الخلايا العضليه. في الحاله الا كنتي كتريني مزيان كيولي الجسم ديالك بحال واحد المصاص ديال الدماء، اي حاجه كتدخلها ليه كيولي كيستافد منها كامله 100%. كاينين بزاف ديال الاسباب اخرى اللي ممكن انها تاثر لك على بناء العضلات او الزياده في الوزن، ولكن حنايا في هذا الفيديو غادي نكتفيو فقط بهذا السته ديال الحوايج. والا عجبكم لا فيديو نقدر انني نزيد نحط لكم اسباب اخرى اللي ممكن تاثر عليك على بناء وزياده العضلات، وفي نفس الوقت نعطيكم نصائح اللي غادي تساعدكم باش انكم تزيدوا في الوزن ديالكم وتبنيو العضلات ديالكم. كنتسنى الاجابه ديالكم في التعليقات وتعطيني الراي ديالكم في لي كومونتير. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش انكم ديروا جيم وتابوناو وخدموا الخاصيه ديال الجرس. تابعوني على حسابي الانستغرام باش تزيدوا تستافدوا اكثر. نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم. هاكي من واجيسيان بوم. بلاتي قبل ما تخرج من هذا الفيديو بغيتك تقول لي اشنو هو الخطا اللي كنتي كدير من هاد السته ديال الاخطاء قبل ما تشوف هذا الفيديو. سلام.